شاكر محظور دلوقتي قدام غرفة المشورة عشان يتجدد له في قضيتين، نشر محتوى خادش وغسيل الأموال. إيه اللي حصل؟ هقول لك. وحشني جدا جدا جدا. أنا ما أعرفش، أنا لو خدت أجازة أسبوع يعني. نشرت بعض مواقع إن محمد شاكر أو شاكر محظور دلوقتي هيبقى قدام غرفة المشورة، وده يمكن أثار الجدل شوية، بس إحنا عايزين نوضح إن ده مش النهاردة. محمد شاكر اللي هو شاكر محظور دلوقتي جلسته الجاية هتبقى قدام غرفة المشورة، مش قاضي المعارضات. قاضي المعارضات بيقف قدامه في التجديدات ال 15 يوم. التجديد الجاي للأسف هيبقى 45 يوم، عشان كده القاضي هيبقى قاضي مختلف عن قاضي المعارضات، وهيبقى الكلام كله في غرفة المشورة وشاكر هيحضر. لكن الناس اللي فاكرة إن جلسة شاكر النهاردة ده مش حقيقي، جلسة شاكر تقريبا على آخر الأسبوع ده، ومش هقول لك الميعاد بالظبط عشان برضه ما أقعش في غلطة وقع فيها ناس كتير. أول ما أبقى متأكد من الميعاد هقول لك. شهد الله إن أحلى أيام حياتي قضيتها معاكم. بحبكم جدا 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 جدا، فهاتوا حضن بقى بسرعة.